السلام عليكم المشاهدين، الخوت الخواتات، كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن حال ان شاء الله. اليوم جيت نحضر معكم الشباكيه باللوز اللي كتكون حاضره في رمضان. كنتمنى يدخل عليكم بالصحة والسلامة وباش ما تمنيتو ان شاء الله. هانتوما كيف كتشوفوا الشباكيه كتجي زوينة، كتجي شاربه العسل، كتجي فتية، كتجي معلكه من الوسط، بلا دليك بلا تماره وبلا خميره. بقاو معايا ندوزو المقادير. السلام عليكم البنات، بسم الله. غنبداو. هنا عندي كيلو و300 غرام ديال الفورص ممتاز، عندي حبه حلاوة، جوج معالق تاع حبه حلاوة يكونوا مطحونين مزيان، عندي جوج معالق ديال النافع حتى هو يكون مطحون مزيان، عندي معلقه كبيرة ديال القرفه، عندي كاس تاع الجلجلان ديال العنبه مطحون مزيان تا مسحوق هكا، ما محمر ما حتى حاجة، ما منقي صافي. عندي كاس تاع اللوز حتى هو مطحون مزيان، ما محمر حتى هو ما والو. عندي كوزة، نص كوزة غندير، وعندي ضامه تاع الزعفران وشوية ديال الخميره ومسكه حره. عندي نص كاس تاع الخل ابيض، عندي كاس ديال الماء تاع الزهر هذا، عندي كاس تاع الزيت، وعندي كاس ديال الزبدة مذوبه. دابا غنبدا نضيف النواشف. بسم الله. عندي حبه حلاوة، غندير النافع، غندير القرفه، ندير الجلجلان، وغندير اللوز، وغندير نص كوزة غنحكها. وغندير مسكه حره ها هي، وغندير الملح. غنخلط هادشي كامل مزيان. غنشد هاد الدويمه تاع الزعفران وغنحكها هنايا. وغنضيف كاس تاع الزبدة، كاس ديال الزيت، هانتوما من بعد ما دخلت هاد الزبدة والزيت والدقيق، هانتوما شوفوا كيفاش من بعد كنجيب هاد الحكاكه وكنبقى نحك بها هكا، حقاش هي دابا انا ما غندلكها ما حتى شي حاجة، غادا غير نجمعها وغنخليها ترتاح وغنخدم بها. بالنسبة للدقيق اللي قلت لكم درت كيلو و300 غرام، باش لا تحرقت شي حاجة، تهرست شي حاجة ولا شي، كيبقى لك القياس اللي غتعطي للناس، تعطيهم الكيلو ديالهم كامل، ما تهرست حتى حاجة وما تحرقت حتى حاجة، صافي كنعطيه لهم كامل. كنبقى هكا مستمرة هكا حتى كندوز هاد الكمية كاملة، صافي عاد كندير نضيف الماء والزهر والخل. دابا هاد الشبكة هاد الحكاكه بحال هكا هي اللي كتدلكها. هانتوما من بعد ما دوزتها كاملة في الحكاكه، هانتوما كتجي جامعه راسها. غنبدا نضيف دابا في السوائل، غنضيف نص كاس تاع الخل الابيض، وغنضيف كاس ديال الزهر. بالنسبة للماء انا غنضيف الكاس الاول ونشوف، ها هو الكاس الثاني ونشوف شحال غادي نهز. بسم الله. هانتوما الكاس الثاني عاد غرش. كتعرفوا ان العجينة ديال الشباكي كتبغي تكون قاصحة شاده في راسها، حقاش لا كانت خفيفة كانت العجينة شوية مطلوقه راه كتجي قاصحة في الطياب. انا غنقرشها بشوية بشوية تنشوف شحال تاع الماء خصنا. هانتوما بعد ما جمعتها شوفوا كيف كتجي هاكا، خاصها تكون قاصحة. هانتوما دابا درت كاس ونص، هذا هو اللي بقى ليا من الكاس. انا دابا غنجمعها ونديرها في بلاستيكه. هانتوما بعد ما جمعتها راني درتها دابا في بلاستيكه وغنسد عليها ونخليها واحد ساعتين ولا 3، عاد نرجع نبدا نشكل فيها ترتاح على خاطرها. يلا بقاو معايا. ها انتم البنات من بعد ما ارتاحت لي العجينة غنحيدها من الميكا. هانتوما كيف ولات. انا غنشدها وغادي نسرحها بحال هكا. غنديرها بحال هكا وغنبدا نقطع فيها قد القياس اللي غنبدا نخدم. دابا غنشد المدلك وغنبدا نورق فيها، ضروري من هاد الوراق بحال هكا ضروري. غندير لها هكا وهكا ونحط. ها نتوما البنات من بعد ما ورقتها كاملة بحال هكا راني درتها في هاد البلاطو بحال هكا، وغندير نغطيها بميكا صافي وغنبدا نخدم. بسم الله غنبدا. صافي غنخرجها بالوراق. هانتوما الرق كيف غيكون. هانتوما انا عندي جوج، عندي الكبيرة وعندي الصغير. انا دابا غنخدم بالكبيره، غنحيد لها هاد. هانتوما بعد ما حيدت ليه هذا انا غنبدا. بسم الله. كندير لها بحال هكا باش كتجي مطراسيه. هانتوما بسم الله غنبدا معكم. هانتوما هذه فيها 1 2 3 4 5. هانتوما كاينين بزاف الطرق. كاينه الطريقة الاولى، بسم الله، كنهزو وحده كنطيحوا الاخرى كنلاقوها مع هذه، كنطيحوا هذه وكنلاقوها مع هذه، وكنشرك هادو جوج، كنجيب هذه كنديرها تحت منها صافي، وكنحطها هكا وكنجمع عليها هاد القنيطات بحال هكا. هذه الاولى. كاينه الطريقة الثانية، كنهزو وحده كنهزو هكا ثلاثة، كيكونوا ثلاثة الفوق وجوج لتحت، كنشدو هادي كنلاقوها مع هادي، كنجيبو هادي كنديروها على هادي، كنجيبو هادي كنديروها على هادي هكا، كنجمعوها هكا، كنحطوه هنا في الارض، كنشدو هذا كنجيبو هكا. هي نفس الطريقة، ولكن انا اللي كنخدم بها هي هادي اللي كنخدم بها كتجيني ساهله، هي هادي. كنهز هادي نديرها هنا، هادي اللي كتجيني مسربيه. هانتوما هادشي اللي كيشيط انا ما كنخليش، ماشي كنجمعو وكنخليه، كنشدو كنحل العجينة هكا وكنحط هذا هنا صافي، كنعاود باش بلا ما نبقى نعاود ديك التعاويده، كتجيني هكا ساهله صافي، وكنسربح صافي. كندير هادي هكا وكنعاود نخدمها. الا جاتني كثيرة كنقسمها. هانتوما البنات انا كنشدها وكنخدمها كاملة بحال هكا، عاد كنبدا نخدم. دابا غنعاود معكم وحده باش تشوفوا. هانتوما كنشدو هاد الاولى كنديروها في الثالثة، كنشدو الرابعة كنحطوها نحطوها على الخامسة، ها هو عندنا 3 الفوق وجوج لتحت، كنشاركو هادي مع هادي كنلصقوها، كنجيبو هاد الجوج كنلصقوهم مع بعضياتهم صافي، كنجرو هكا شوية وكنبشوها. هانتوما كنستمر على هكا حتى كنكمل الكمية كاملة اللي عندي، وغنخليها حتى للصباح ان شاء الله اللي غادا نقليها. هانتوما البنات من بعد ما كملت الكمية كاملة اللي عندي، دابا راه الصباح خليتها تنشفات، دابا غنبدا نقلي فيها. هانتوما راه صبحت ناشفة، من الاحسن هي كتبغي تنشف باش كتبقى شاده الفورمة تاعها. هانتوما البنات انا بديت نقلي بعد ما سخنات الزيت صافي، كرمناها فيها بحال هكا. هذه القليه الاولى ضروري كدير الكتكوشه بحال هكا، حقاش كتكون باقا الزيت باردة وكتكون العجينة باردة حتى هي. بالنسبة للعسل ها هو كيكون ثقيل شوية، شفتوا؟ المهم انا غنبدا نطيب دابا. هانتوما البنات انا رميت الرمية الثانية، وهي الرمية هزيتها من المقله ودرتها هنا في العسل. ها بشوية لحقاش هشيشه راه كتهرس. المهم اللي غتقرب طيب هذه نبغي نحيدها، غنحيد هذه نديرها في الكسكاس وندير الاخر هنايا. هانتوما البنات بعد ما رميت الرمية الثانية درتها هنايا شدت فيها العسل، والرميه الاولى راني درتها هنا في الكسكاس. هانتوما شوفوا خاصها تجي تنقصوا عليها العافية باش تجي لون واحد في الطياب. هانتوما شوفوا كتجي مفرقعه وشاربه العسل. المهم انا غنستمر على هكا حتى غنكمل هاد الكمية كاملة اللي عندي ونرجع معكم. هانتوما البنات بعد ما كملتها في القليان، انا دابا درتها هنا في الكسكاس هاد السقطر، غادي نديرها في البواطه ديال السيدة اللي غتجي ديها، وكنتمنىكم تجربوها وتعجبكم، وتسناوني فيديو جديد ان شاء الله.